اذكر شيئا يشتريه الأب لابنه قبل دخوله المدرسة. جنطة. أي رجل. ماشي، انت جاوبت وانت بالهوى وكبست. اذا اثنين حصلت. ماشي، خلينا نشوف. كبس قبلك وجاوب جواب واحد، هي الحقيبة. خلينا نشوف موجودة؟ واو، الحقيبة موجودة. برافو عليك رسول، جاوب صح. لكن اكو احتمال اول، اذا عرفت آية راح نروح وياكم، اذا لا فنروح بالسؤال الى الخزرج. آية. ممكن ملابس المدرسة، ملابس زي المدرسي. زي المدرسي، خلينا نشوف الملابس. الملابس، نعم، أعلى احتمال الملابس، إنه لازم حتى يكون لطيف ويفرح بهن حتى يروح إلى المدرسة. إذن أعلى احتمال وراء الحقيبة. تفضل أستاذ رسول، راح نجي. يلا. آية.